لأجلك يا ربي نسعى بها. تعالوا نتحدث عن اللغة العربية، وكل واحد يدلي من دلبه عن اللغة العربية. فليتفضل الأخ أحمد عالم. أنا أفضل اللغة العربية على جميع اللغات لأنها لغة ممتازة تمتاز بأساليبها الرائعة، فهي لغة جميلة وتمتاز بثروتها اللغوية، فهي ثرية، ونزل بها القرآن والحديث، فهي لغة سماوية، وتكلم بها العرب، فهي عربية، وتحدث بها النبي والصحابة، فهي لغة دينية. لذا أنا أحب اللغة العربية إلى الغاية، وأتحدث في نفسي بالعربية، فالطلاب يقولون عني إنه مجنون أتحدث في نفسي، فأنا ما زلت أجتهد ولا أبالي بكلامي، وأتجول مع صديقي الذي يهتم بالعربية كثيرا. أتحدث اللغة العربية يوميا، وقد كونا البيئة في المدرسة وكلنا يتحدث بكل شوق ورغبة، وأمضينا 4 أشهر في تعلمها تقريبا، وقد انطلقت ألسنتنا بالعربية والحمد لله. فيا أيها الكرام، لا بد لنا أن نتعلم هذه اللغة المباركة ونهتم بها كما اهتم بها علماؤنا، حيث اجتهدوا في تعليمها وتعلمها وبذلوا جهودهم في تأليفها وتصنيفها، ووضعوا المناهج والمعاهد كما ترونها في جامعة الرشيد وغيرها من المدارس العربية. ولدينا فرصة ذهبية أن نغتنمها وأن تنطلق ألسنتنا بها، فقد وفرت لنا الجامعة كل ما نحتاجه في تعلم اللغة العربية الحمد لله. فالآن أختم كلمتي بشعر: الضاد فخري أنني للضاد حقا أنتمي، وبه ابتدأت قصيدتي وبه ختام بياني. ما شاء الله عليكم، استفدت من آرائكم وجدا فرحت بما طرحتموه، لقد تطورتم كثيرا في مدة يسيرة، زادكم الله حرصا أكثر من هذا. لقد تم الوقت فلنسارع الخطوات إلى المهمات.